الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا إخواني الكرام. أيها السادة، نبشركم بأن الاجتماع الإصلاحي لمدة 4 أيام سينعقد بتاريخ 27 إلى 30 من الشهر الجاري في جامعة الإمام محمد طاهر دار القرآن بنجبير من مضافات مدينة السوابي، خيبر بختونخوا، باكستان. سيشترك فيه العلماء والمشايخ من بلاد المختلفة، وسيقدمون الخطب العلمية والمواعظ الإخلاقية والإرشادات المفيدة. فالمرجو من معاليكم المشاركة في هذه الاجتماع المبارك بكل شوق ورغبة، وأجركم على الله، والسلام.